مرحبا حبايبي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة. وصفتي لليوم راح أقدم وصفتين، وصفة حلوة ووصفة مالحة من نفس العجينة. هي عجينة البيتزا اللي قدمتها بالفيديوهات السابقة. هالعجينة تصير تسووها يعني تحلاية، يعني شي حلو، وتقدرون تسوونها شي مالح. حبيت أقدم هالفكرة بهالفيديو لأن بصراحة أول شي عندنا خطر، ثاني شي يعني إحنا يعني إلنا مو بس للخطار. وحبيت يعني ردت أسوي هذا الشي أسويه وياكم. هاي أول فكرة. إذا عجبكم هاي الطريقة وهاي الوصفة وهاي الفكرة، عندي بعد أفكار من نفس العجينة نستخدمها تحلاية ونستخدمها كشي مالح للعشاء، للريوق، عصرية. للمالح سويت القرصات حتى شوي يرتاح زين. وللحلو راح اسوي خلية النحل بهالعجينة، بس راح احشيها بالكاكاو المر احنا نحب، وبالجبن، جبن شيدر هذا انتم اذا كيري براحتكم، وجوز وشكر ورشة قرفة دارسين. ونبدي بالطريقة حبايب. اول شي نسوي المالح. تفردون العجينة وضيفون شوية زيت حتى ينفتح وياكم بسهولة. هيك تفردونه وتشيلونه وتلفونه وتاخذون من الحشوة وتخلون الحشوة عليه. الحشوة عبارة عن لحم بقر وشوية بصل ثانته ناعم ومعدنوس وشوية كاري وملح، وانتم حسب رغبتكم، وخليه على صينية الفرن. نفس الطريقة تشيلونه ونكمل كل الوصفة هيجي وارجع لكم. حبايب خلصته، محضرة بيض، راح ادهن هذا العجينة اللي مبينة. انتم اذا ما حبيتوا هالفقر استغنوا عنه. ومشغلة الفرن على درجة حرارة 180 الفوق والجوا، وراح اخليه على رف الوسط حتى يستوي على كيفه وارجع لكم. حبايب هسه نبدي بخلية النحل. ناخذ من العجينة ونفردها. اول شي ابن اختي يمي، اول شي شو نخليه؟ جبن اخليه شوكولاتة مرة اخليها بالوسط. راح اسوي الثانية. اخلي جبن واخليه بصفة. والثالث اخليه جوز وايضا شي سدة واخليه بصفة. حبايب سويت واحد جوز الهند، واحد جبن، وواحد كاكاو زين. وراح اكمل القالب وارجع لكم. حبايب كملته، راح ادهنه بالبياض وارش عليه سمسم اذا حابين ترشون. حبايب وجهز عندي هالمعجنات. استغرق عندي 20 دقيقة على 180. طبعا ابن اختي خلاني انتبه على شغلة، قال لي انتي كل فيديوهاتك تقولين على 180. حبايب انا من اقول على 180 الدرجة تكون لا كلش
هذا ولا عالية، يعني متوسط يكون 180. الطباخ اللي عندي طباخ غازي، من اخلي على 180 يعني مضبوط. فانتم بعد يعني تكون الحرارة لا كلش هادئة ولا عالية. زين، هذا استغرق 20 دقيقة. وخليت النحل ايضا طلعته، ايضا استغرق 20 دقيقة. راح اضيف عليه شوية شيرة، بسم الله. وانتم اذا حابين بدون شيرة براحتكم. هاي سويتها بالسمسم وطلعت وحدة لاخ، وهاي الصغيرة سويتها لبيت اخويا بدون سمسم، لان مرته ما تحب السمسم. يعني الكمية هذا طلع عندي. وان شاء الله عجبتكم الفكرة، واذا حبيتوا هاي الفكرة اكتبوا لي بالتعليقات، زين، حتى اقدم بعد افكار من هالعجينة، ايضا افكار مالحة وحلوة. وان شاء الله عجبكم، والف عافية.